السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي إخواني محبي ومشجعي ومدعمي فتي حسان وقناة فتي حسان. ليلة سعيدة، كي دايرين أخوتي؟ بخير، هانيين؟ كي داز نهاركم؟ كلشي بخير؟ أرجو أن يكون الجميع بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. وإلا سقسوتو علينا رحنا بخير وعلى خير ولله الحمد، نحمد الله ونشكره على كل حال. بالنسبة للكينتي ديال اليوم، كيفاش جاتكم الأمور؟ العشرة شنو قلنا لكم عليها الإخوان؟ قلنا لكم عليها ودي إلا ما هش رجليه إلفا غاني. 8 12 11 بقى خاصنا داك السيز، سي دوماج. بالنسبة لابواط نوار، عطاتكم 10 وعطاتكم 12. بالنسبة لا ديرنيير مينيت، يا سلام، ما كنظنش هذا افتخار، ما تحسبوش عليا شي حاجة، وإنما هذا افتخار بنفسي وبالمجموعة. ما كاينش شي سيت ولا برونونسيكور اللي عطى لا ديرنيير مينوت ديالو اليوم الويت، وعطاتها لاشين فاتحة سانتورف. دونك واش ما نفتخروش؟ نتوما بيدكم خصكم تفتخروا بينا. بالنسبة لا ديرنيير مينوت عطيناكم الويت، جات 12 و 10 راهم كانوا في لابواط نوار. 11 هضرنا عليه وكان عندنا في لا سيليكسيون ديالنا. لا سيليكسيون هي هادي: 2 5 10 1 8 12. 5 جا سيزيام، هذا ديسكاليفي 2. 5 جا سيزيام، 10 ها هو، 8 ها هو، 12 ها هو. 4 ديسكاليفيا في الضربة الأولى. 11 ها هو، دوماج 16 ما عندناش. لا ديرنيير مينوت كانت هي الويت. دونك كنظن امور كانت بخير وعلى خير كما العاده. الاخوان ديالنا ما خسروش شيء، هذا هو الهدف ديالنا. الهدف ديال القناه هو هذا دائما كما كنقول لكم، هو ان بنادم ما يخسرش من جيبو يلقى باش يلعب غدا. وباش يقول لي شي واحد لا انا ما كنلعبش الفافوري او لا ما كنرضاش ناخذ هاد لو مونطون ولا هاد المونطون هذا، لانك الا خسرتي اليوم وما جبتي حتى داك المونطون اللي كتهضر عليه، وغدا خسرتي وما جبتيش داك المونطون اللي كتهضر عليه حيت قليل، وبعدو كذلك خسرتي وما جاوش هادوك الشيء اللي كتقلب عليه، وعاوتاني ما دخلتي حتى ريال، ايوا راك في الخساره حمادي. بنادم هادو يقشر منهم اللي قشر منهم، المهم هو انه ما يلعبش من جيبو ويحاول يمينيميزي اللعب ديالو. دونك قبل ما ندخلو في التحليل ديالنا ديال الكورسه، كان نشكر كاع الناس اللي كتدعمني وتشجع القناه، كنقول لهم شكرا بزاف، خصوصا خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن. وكنشكر كذلك جو باس مي remerciements les parieurs du monde qui assistent à nos vidéos et qui nous encouragent. Et je vous remercie de vos messages, vos commentaires sur mes vidéos.
دونك كنطلب منكم لي لايك، الله يجازيكم بخير، باش تزيدوا تشجعونا وتدعمونا. لي لايك الله يحفظكم، لي لايك ولا ديفيزيون، نشروا لي فيديو ديالنا باش تعرفوا عليهم الاخوان. واللي اول مره كيشوف القناه يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد، ونتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم ونكونوا خفافين الظل على قلوبكم. بون، غادي ندوزو للكينتي ديالنا ديال غدا ان شاء الله، اللي غادي يكون في دياب ديال لو سايز 6 2020 R1 C5 Réunion 1 course 5 plat handicap divisé. attention 1100 متر، برق ما تقشع، ليني دروات غازون سوبل، 16 البارطون ديبار مع الوحدة القسمين. باش نكونوا واضحين كما كنقول لكم دائما، ومني كنشم الريحه في الكورسه كنقولها لكم، هذه ان كورس ديابوليك، حمقى حتى هي، ما عندهاش الراس وما عندهاش الساس. ردوا منها البال الله يحفظكم، ردوا منها البال، الله يرحم الوالدين. وكما كيقولوا الناس، اللهم نص خساره ولا خساره، بنادم ما يغرقش. الكورسه خايبه شي شويه، ديفيسيل ادي شيفري، سيرتو في هاد المايل هذا 1100. غمض عينيك وحلها، فيها المفاجآت. كورسة خايبة، يعني كما كنقولوا حنايا كورسة حمقى افيك دو زيطوال. بنادم يرد منها البال الخوت الله يرحم الوالدين وما يغزرش. دونك هذه نصيحة كالعادة، ملي كنشمو ريحة الدغل في شي كورسة راه كنقولوها لكم. عفوا. دونك غادي ننتقلوا للتحليل ديالنا، وغادي نبداو ان شاء الله بلو نيميرو 3. هذا هونغر باردون، هذا مال فحل جينيتور عنده 7 سنوات، ديبيت سور سو تراسي. وفي هاد التيران هذا او ميم طون اول مره غيدير 1100 وغيدير هاد التيران هذا. لا فالور ديالو ستابل ومزيانه، ما بيهاش يعني زايده واحد شويه ما كيجري بها. لو بوا شي شويه طالع ديال لو جوك، عنده ان بون نيميرو دو كورد، يعني رقم 7 بيان بلاصي في ليستال، لان دائما كنعرفوا بان هاد لي كورس هادو اللي كيكونوا عندهم المسافه قصيره وكتكون لا لين دروات، كتكون السياده للارقام الوسطى. دونك هذا عنده ان بون نيميرو، يعني 7. داك لو بوا هضرنا عليه قلنا زايد شي شويه، مي il peut le supporter، يقدر يتحملو. بونطال كونفيون، لونترينور ديالو كونفيون، كيقول بان يقدر يتبلاصا. دونك غادي نحاولوا ما امكن اننا نثيقوا فيه، وغادي نحطوه بور اون سوربريز في لا سيليكسيون ديالنا، بور اون سوربريز. غادي ننتقلوا ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4، نيميرو 4. هذا هونغر دو 7 ريغوليي، سبيسياليست دو لا لين دروات، يعني مزيان في لا لين دروات. ان سور سو باركور، دار هاد الباركور مره واحده جابو. عنده ان بون نيميرو 5 في ليستال، بون فالور عنده.
مي المشكل اللي عنده اون غروند رونتري من 27/10/19 ما جرى، سيتادير 27/10 27/11 12 1 2 3 4 5 7 شهور، 7 شهور تقريبا ونص ما جراش. دونك هاد لوكات هذا الا كان متريني عند مواليه مترينين به و مقاد اللياقة ديالو، سيتادير بالعربية الا كان موجود راه غيكون في لاريفي. دونك انا غنغامر به وغنحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص. غادي ننتقلو ان شاء الله لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5 لو نيميرو 5. هاد لو نيميرو 5 هونغر عنده 4 2 sur 2 sur la ligne droite مي في 1200 sur 1200. بيناليزي ب4 كيلو، الهونديكابور تهلا فيه تقليدو معاه شي شويه ضربو ب4 كيلو. زيادة على هذا عنده بليس 5 كيلو بالنسبة لو بوا ديال لو جوك على لو سوكسي الاخر ديالو اللي دار. عنده ان موفي نيميرو فريستايل نيميرو 15 غادي يمشي في الاكستيريور، مي الى خرجه مزيانه وبلاصه لا بوينت فيتاس ديالو مع لي شوفو دو تيت، خصوصا هو ان لونترينور ديالو كونفيون ومعيط الكايون اللي راكب عليه بحال بغيت تقول بور لو رونفور. كنظن غادي يكون في لاريفي. دونك هاد السانك هذا انا كنقول لكم، قلت لكم المشكل ديالو كيفاش داير، ولكن راه il peut se placer سيرتو ان لونترينور ديالو كونفيون معيط الكايون. دونك هو كايون راكم كتعرفوه ان تري بون جوك، راه الا خرج من لي ستال مزيان وبلاصه لا بوينت فيتاس ديالو كما قلت لكم راه يقدر يديباسي ديك 4 بليس 5 ديك بليس 9 كيلو يتبلاصا لنا بحال والو، وإلا ساعدو الحظ علاش لا ميكونش في لو تيرسي. دونك غادي نحتفظو به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ندوزو ان شاء الله للرقم 6. هاد لو نيميرو 6 مال فحال جينيتور عنده 4 سنوات، ريغولي دون لونسومبل يعني معقول على العموم، دار هاد الباركور في هاد التيران مرة وحدة جابو زعما سيتادير 1 sur 1 sur سو باركور. دارو في 7/6/2018 دار هاد الكورسة هادي وجابها. هاد السيس هذا سبيسياليست ديال لا لين دروات، عنده ان بون نيميرو دون لي ستال نيميرو 3، عنده اون بون فالور هانديكاب، شي شويه ديال الثقل زايد في لو بوا دو جوك 1 ونص كيلو، ما هذا ما يعني ما كنظنش غادي يأثر فيه. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بون بلاص ان شاء الله. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 12 رقم 12. هذا هونغر عنده 4 ديال السنوات، حتى هو سبيسياليست ديال لا لين دروات، عنده اون بون فالور هانديكاب 36.5، عنده ان بون بوا دو جوك. المشكل اللي عنده هو داك النيميرو 14 في لي ستال، موفي نيميرو عنده في لي ستال، مي
بحال السانك. إلا مشى تا هو تبلاصا مع لي شوفو دو تيت من الديبار، كونوا على يقين أنه غادي يكون في لاريفي، ويقدر يكون في لا كومبينيزيون بلاصي. دونك غادي نحتفظو بيه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلو ان شاء الله للنيميرو انوتر كونكيرون، منافس اخر اللي غيكون هو لو نيميرو 13 رقم 13. هذا هونغر عنده 9 ديال السنوات، يعني راه كبيبر، مي عنده 4/4 في هاد الباركور هذا. هو ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، يعني لا ميوزيك ديالو بحال سنان د المنشار، كوم لي دون دو سي، مرة طالعين مرة هابط. عنده une bonne valeur handicap، عنده un bon poids en bas du tableau. المشكل تا هو اللي عنده بحالو بحال 12، بحال 5. عنده un mauvais numéro freestyle، numéro 16 tout à fait à l'extérieur. هو المشكل. مي رغم ذلك هاد العود هذا انا كيعجبني، واخا ميجيش زعما الصراحة كيعجبني انا هاد العود هذا، واخا ميجيش ميبقاش فيا الحال، غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالي بور اون بلاص، واخا غير 5. اذا غادي ننتقلو لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 14، لو نيميرو 14. هذا هونغر عنده 7 سنوات، 7 1 sur ce parcours. سيتادير فايت دار هاد الباركور في التيران مرة واحدة جابو. المشكل ديالو هو ني با ريغولي، مرة كيضربو كيما كنقولو حنا كيضربو ينقز. عنده لا فالور هانديكاب ديالو مزيانة، عنده un bon poids en bas du tableau، عنده une bonne corde numéro 4 freestyle. دونك هاد 14 هذا غادي نحتفظو فيه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون غروند سيربريز. هو 13، ونتمناو انهم ميخذلوناش ويكونوا في لاريفي، او او موان يكون واحد منهم، نتمناو. دونك هادي تحليل باختصار، لان راه كاينين دي نيميرو اللي غادي نتلقاوهم في سميتو في لا سيليكسيون ديالنا اللي غندوزو ليها اون بريف. هذا الكينتي ديالو 16/6/2020 اللي هضرنا عليه دابا. لا سيليكسيون ديالنا لي 8 نيميرو دو لاشين فاتحة سانتور بور لو كينتي دو 16/6/20 هي 6 12 8 4 5 13 14 اي 16. 16 ها هو ما هضرناش لكم عليه، مي ها هو عندنا في لا سيليكسيون، نتمناو انه يكون في لا ريفي. أعيد الأرقام الثمانية لقناة فاتحة سانتيرف: 6 12 8 4 5 13 14 و16. أعيد 6 12 8 4 5 13 14 و16. بالنسبة للرقمين سيربريز، لي دو نيميرو دو سيربريز سون 3 اي 9، 3 و 9. 3 هضرنا لكم عليه في التحليل، الناف ما هضرناش عليه، هو 16. ها هو في لي سيربريز اخوان اللي كيرشو ما فيها بس.
بالنسبة لابواط نوار غادي نخليوها غدا ان شاء الله، نعطيوها لكم هي وما يتبعها لا ديرنيير مينوت كذلك، والارقام اذا كان معها شي رقم، وربما يمكن تكون شي مفاجأة غدا ان شاء الله. نتمنى اننا نتوصلوا لها، وغادي نقولها لكم ان شاء الله في الفيديو القادم. الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ديال القناه. نتمنوا انكم تزيدوا تدعمونا وتشجعونا، ولي لايك الله يحفظكم، لي لايك اخوتي، كنطلبوش منكم شي حاجه اكثر غير داك الصبيع يبرك على ديك الخميسه، وهذا غير فضل منكم وليس بامر منا. تبارك الله عليكم. وبالنسبه للباب ديال لي زابونمون راه باقي مفتوح الاخوان، اي واحد بغى يتابونا يحط لنا ميساج في الكومونتير، وديك الساعه نوريوه كيفاش يدير يتواصل مع القناه. دونك خوتي خواتاتي، ليله سعيده وتصبحوا على خير، ودعواتكم كالعاده لاخوكم فتيح حسن، الله يجيب التيسير، والى اللقاء غدا ان شاء الله وبحوله في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.